شاء الله الف مبروك، البيت صار باسمكم انتم التنتين. الله يبارك فيك. مبروك، انبسطتوا هلا؟ ايه الف الحمد لله. بس مثل ما اتفقنا مشان الله يعني ما بدنا حدا يترك، وبالاخص العيلة. تكرم عينك، هذا الحكي مفروغ منه. ما قلت لي لساتهم عم يدققوا بالفوتة والطلعة على الكل؟ ايه والله يا استاذه عم يدققوا كثير. اوف، ما عرفت لي ليش؟ لا والله لا والله، بس يعني الا ما تطلع لنا شيء قصة ونفهم منها. يلا خلصوني بقى، قوموا حطوا هدول، يلا خلونا نمشي. ودلال ليش ما اجت اليوم دخلها؟ بيني وبينك يعني انا هيك شغلتها بالبيت مشان ما تعرف اللي عم يصير. ما شاء الله عليك، حاسبها من كل النواحي. يلا عزموها لعنا. امانه تتفضلي لعنا، والله نتشرف فيك. إيه يلا نعمل لك اكلات كثير طيبة. لك يلا يلا شرفوا شرفوا، يلا تفضل. شكرا كثير استاذ. شكرا لك استاذه. شكرا استاذه، تعي لعنا. ايه ان شاء الله. شكرا استاذه، شكرا لك.